سلام حبيباتي، j'espère كامل تكونوا بخير وعلى خير. Bon البنات، نبداو بسم الله. راح ندير معاكم شطيطحة اللحم، ماشي انا اللي حنحضرها، عجوزتي هي اللي حديرها معاكم. Bon، كيما راكم تشوفوا البنات، دارت في القدرة تاعها ولا الكوكوط تاعها، دارت الزيت، اللحم بقري وزوج حبات بطاطا. هنا دير الزيت. ودير البصل مسكرفج. هنا تزيد الثوم مسكرفجة، les épices عندكم فلفل احمر، راس الحانوت، ملح وفلفل الكحل. هنا طوماطيش مسكرفجة. البنات، هي دير كلش à la fois. البنات، دير كلش à la fois، يتقلاو على جيه. Même الحميصه ديرها دوكا، والحميصه تاعكم تكونوا طيبتوها من قبل bien sûr. تخلي كلشي يتقلى باش اللحم هذاك يشرب هذيك البنه تاع la sauce و les épices. البنات، voilà، دارتهم كامل à la fois. دوك تشعلهم وتخليهم يتقلاو. Voilà البنات، هنا كاع تحبوا ديروا غلمي ولا كيما تحبوا. البنات، هنا تقطع المعدنوس وديروا فلفل حار وزعتر. البنات، الفلفل الحار اللي يحب، واللي ما يحبش ما يديرش. تزيدوا طوماطيش تاع البواطه. هنا البنات نخلوها تتقلى ومن بعد نمرقوها ونغلقوا عليها ونخلوها حتى تختر ويطيب هذاك اللحم. Voilà، وهنا راح ندير معكم فطيره اللي هي واحد 500 غرام تاع فرينه، عندكم حوالي كاس تاع غازوز زيت، parce que هاد الفطيره تحب الزيت. البنات، الكاس تاعكم هذاك العادي تاع اللي تشربوا به قهوة ولا تاع غازوز، l'essentiel ما هاد تشوفوا la quantité اللي l'essentiel كي تحكموا هذاك، تحكموا العجينة تاعكم تصيبوها تتفتت، parce que هاد la pâte تاع الفطيره تحب الزيت. وهنا ديروا الماء والملح. الماء البنات ما تجروهاش بزاف بالماء، ما تحبش بزاف الماء. L'essentiel كي تشوفوها طمت معاكم خلاص، بداو طموا فيها. هنا 500 غرام ينحو لكم هكذا زوج les boules تاع العجين. Voilà البنات، نواسيوها كامل، نعجنوها كامل باش تجينا هكذا lisse من الفوق. هنا البنات نمسلوها. البنات، اللي ما يعرفش هكا يخرجها مدورة، يشري واحد ال cerceau هكذا به شغل يقطع به باش تجيه سهلة وتجيه مدوره، باش ما يجوش هكذا هاد les retouches كامل هكذا معوجين. واللي موالف يديرها كيما يعرف. L'essentiel هنا البنات تجيبوا المقله تاعكم اللي راح ديروا فيها ولا الطاجين، نديروها فوق الفرن وتسخن. Après هنا البنات نديروها نتقبوها بالفرشيطه. هاوليك ال cerceau البنات اللي وريته لكم، نتقبوها هنا بالفرشيطه البنات باش تطيب كامل. يعني هاد الفرنو ما ساعدنيش البنات اللي درت فيه. دوك ندير هنا في هاد الطابونه اللي هي ما شاء الله تساعدني بزاف في طيابي، surtout في المحاجب، في كلش، في المسمن، الله يبارك البنات، يعني اللي يشريها ما يندمش. هاليك البنات هنا بعد ما تحمر لي قلبتو، زدت حمرتو البنات مليح. انا نحب الخبز تاعي يكون كامل محمر. هنا البنات راح نقسمو معاكم باش نوري لكم كيفاش خرج. خرج البنات كاطو ما شاء الله، خرج يتفتت، تشربوا به قهوه، تاكلوا به الحميس، كيما تحبوا البنات، ما شاء الله. هنا البنات نحطوه في الطبق ديالي. هاي لك الشطيطحه اللحم تاعي كيفاش خرجت خاطره وبنينه، واحد البنه يا البنات ما نحكي لكمش. ونقول لكم بصحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، سلام.